فاز كلب بحب أصحاب كهف فكيف أشقى بحب آل النبي صلى على محمد وآل محمد. وقال الشاعر ابن أبي الحديد المحتزلي في مدح أمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه، يقول الشاعر: يا هازم الأحزاب لم يثنه عن خوض الحمام مدجج ومدرع، يا قالع الباب التي عن هزها عجزت، أكف أربعون وأربع، أقول فيك سميدع، أقول فيك سميدع، كلا ولا حاشا لمثلك أن يقال سميدع. صلى على محمد وعلى محمد. وأختمها ببيتين الشعر كتبت ماء الذهب في على قبة الإمام صلوات الله وسلامه عليه للشاعر عبد الباقي العمري. يقول الشاعر رحمه الله عبد الباقي العمري في وصف أمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه، يقول: وكلكم أكيد يعني شايفين فيلم النبراس وكيف المعركة مالته. يقول الشاعر: ولو لم يكن في صلب آدم نوره لما قيل قدما للملائكة اسجدوا، ولو لم يكن في صلب آدم نوره لما قيل قدما للملائكة اسجدوا، ولولا كما قلنا ولا قال قائل، ولولا كما قلنا ولا قال قائل لمالك يوم الدين إياه.